انا اسمع السياسيين يقولون ليش نضحي بابنائنا؟ مو نسمع السياسيين قالوا، وايد سياسيين قالوا ليش نضحي بابنائنا؟ ليش؟ كانه الناس مستعدة للعطاء، عندهم وضوح، عندهم رؤية. استقطع جملة من كلمة السيد رئيس الوزراء عندما قال السياسيين يقولون نضحي بابنائنا. عندنا مثل بالجنوب يقول ايش مكرمك اللي ما تخضيش، هي ما تخض لبن وانطي الهاي ودي الهاي كل شيء ما عندها. على اي حال، لا تزرع العنجاص يم البوتيته، مثل اللي يربص خوض ينهجم بيته. الشاعر اللي يكتب هيك ما حد يلومه، الشاعر اللي يكتب هيك بوتيته وعنجاص ما حد يلومه. زعلها كلها الناس وارض الحكم.